يقدم لكم برنامج يا فتاح يا رزاق من طرف مؤسسة التوفيق للقروض الصغرى بشراكة مع سيلاتيك. يا فتاح يا رزاق يا مسهل الأرزاق، افتح يا ربي على الشباب وحل عليهم جميع الأبواب بالرزق والبركة، دور النعورة والحركة، وكل واحد يأسس مقاولته ويدير العز لصنعته. ايوا يا ربي يا ربي سهل على كل شاب وشابة مغربية يديروا مقاولتهم ويحققوا الاستقلالية المالية. وما تنساوش اي سؤال في بالكم كيدور غادي تلقاو جوابه في موقع بودور. المقدمة راها سالات وحلقتنا ها هي بدات. اليوم غادي نتكلموا على كيفاش نكبر في عالم المقاولة، وهنا غادي نتكلموا بلا زواق مع الناس اللي مازال خدامين بلا اوراق. راه باش تكبر الخبزة خاص اوضاعك القانونية تكون مغيزه. ايوا نوض توكل على الله وانا نفيدك، والناس القدام قالوا سبب يا عبدي وانا نعينك. ملي كنأسس المقاوله كنكون خلقت فرصة الشغل بالنسبة ليا، وممكن نخدم معايا حتى ناس اخرين. هكذا كنكون دورت الناعوره ودرت اللي عليا. بمعنى اخر انني الا درت المقاوله كنولي انا هو ال patron ديال راسي، وهنا كيولي واجب عليا نتهلا اكثر في الناس اللي معايا بشكل اساسي، حيت الا بغيت المردوديه في الانتاج العامل اللي معايا خصو عمرو ما يتشكى ولا يحتاج. وماشي غير الجانب المادي يا ساده، راه حتى النفسية ديال الفريق كتعطي افاده. في الحلقة الجاية غادي نتكلموا على شنو هو السبب علاش كنأسسوا المقاوله، واش فيها شي فائدة ولا لا. اذا قبل ما نختموا ندوزوا للخلاصه. باش نكبر في عالم المقاوله خاصها تكون عندي هوية مقاولاتيه، حيت الا كنت غير حال المحل غادي يجي واحد الوقت ويصعب عليا الحال، وانتم كتعرفوا دوام الحال من المحال. ولهذا تاسيس المقاوله كينفعني وبالوراق ديالو كيفيدني وكيحميني. وما تنساوش المسابقة باش تعرفوا على 5 الفائزين دروك. دخلوا دابا لصفحتنا بالفيسبوك بلا ما تقلب ولا الدور، راه سميتها بودور. جاوبوا على سؤال الحلقة اليومية وغادي تربحوا 5 الجوائز هديه. وملي تجاوب في commentaire غادي تحتاج دير j'aime و partage. ومن هنا الحلقة الجاية يا ساده الله يلاقينا في ساعة الخير مع شاده. وما تنساوش اي سؤال في بالكم كيدور غادي تلقاو جوابه في موقع بودور. قدم لكم برنامج يا فتاح يا رزاق من طرف مؤسسة التوفيق للقروض الصغرى بشراكة مع سيلاتيك.